السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة جافا سكريبت. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش افيشينا البوكس ديالنا. في هذا الجزء هذا غادي نشوفوا اخر حاجة اللي بقاتنا اللي هي لا سوبريسيون. فغادي نزيدو واحد الفونكسيون ولا واحد الميثود جديدة حتى هي ستاتيك اللي غنسميوها ديليت بوك. كيف كنا في الجزء السابق، هاد ديليت بوك غادي تاخد الاي اس بي ان اللي هي بحال اللي تقول الإيدي ديال الكتاب ولا الريفيرونس ديالو. فأول حاجة غادي نديروها هي خصنا نريكوبيريو مكتوبة، غنقول book point get books، ومن بعد غادي نخدم بالبوكل books point for each. فغادي نخدم بالبوكل كيف شفنا من قبل، وغادي نريكوبيري كل كتاب غيكون هنايا، غادي نريكوبيري حتى الاندكس ديالو. فهنايا غادي نتيستيه الكتاب، غنقول if book point isbn كيساوي لنا ال isbn هذا اللي جانا. غادي نسوبريميو، غنقول books point splice. فكاين واحد الفونكسيون اللي سميتها splice كنعطيها الاندكس ديال الكتاب اللي غادي تسوبريمي، كنقول لها بان غادي تسوبريمي غير واحد، غنسوبريميو غير ليني وحده. من بعد سيدي غادي نقول لوكال ستوريج بوان سيت ايتم، غادي نموديفي البوكس اللي عندي، وغادي نموديفيهم بهاد البوكس اللي بهاد الفاريابل اللي يعني بهاد الراي اللي فيها البوكس الجداد، يعني هاد البوكس هادي اللي سوبريمينا منها. هذا ملي غادي يجينا الاس بي ان هنايا غنقلبو على غنريكوبيريو البوكس، غنقلبو على الكتاب اللي كيساوي الريفيرونس ديالو كتساوي هاد الريفيرونس هادي، وهنا كنسوبريميوه. ملي كنسوبريميوه هاد الراي هادي دابا فيها الكتوبه موديفين، يعني مشى منهم واحد وبقاو غير البقيه. هذيك البقيه هي اللي كنعاود نصيفطها وكنموديفي الراي اللي كاينه تما، وكنموديفيها كنرومبلاسيها بهذه الجديده. دابا شنو بقى لنا سيدي؟ بقى لنا فاش نكليكيو على هاد لو لين هذا، فخصني باش نكليكي على داك لو لين فخص هاد الفونكسيون هادي تيكزيكوتا. دابا خصنا باش غادي نريكوبيريو بهاد الكلاس هادي ديليت بوك. غادي نشوفو نريكوبيريو بها، غنديرو التيست نشوفو واش غيخدم ولا ما يخدمش. الا كان شي ايرور غادي نصلحوها. نديرو دوكيمنت بوان كويري سيليكتور، غادي نسيليكسيونيو شنو هي الكلاس اللي هي ديليت بوك، وغادي نزيدولو الايفنت ليستنر. عاد ايفنت ليستنر اللي هو الكليك، يعني اون فوا نكليكيو عليه غادي تيكزيكوتا واحد الفونكسيون. هذيك الفونكسيون هي اللي قلنا غنكزيكوتيو بها الكتاب اللي غادي يتسوبريما. قلنا الفونكسيون ولا الميثود شنو سميناها ديليت بوك. قلنا كتاخد الاس بي ان. باش نريكوبيري الاس بي ان غادي نريكوبيري بالايفنت، فهنا غادي يكون عندي الايفنت اللي هو الكليك. هاد لو لين فاش نكليكيو عليه غادي خصنا نريكوبيريو هاد لاتريبيو اللي هي الاس بي. باش نريكوبيري داك الاتريبيو غادي نقول event point target. فراه سبق وشفنا هادشي point parent element، لا ماشي parent element، event point target point get attribute. فغادي نريكوبيريو الاتريبيوت اللي هي قلنا الاس بي ان. فنقدرو حنايا الا بغيتي قاعد تتاكد غادي نجيو نهزو هادي من هنا. قبل حنا كاع ما نسوبريميو حتى شي حاجه غادي نجيو نديرو غير اليرت باش نعرفو راسنا واش مريكوبيرين لا فالور صحيحه ولا لا. فرجعنا لنا دابا اكتواليزي، الا كليكيت هنايا فما كيوقع والو، الا كليكيت هنا ما كيوقع والو. شوف واش كاين شي ايرور. كونسول cannot read property add event listener of null.
راني غلطان هنايا. documents.query selector. شنو هادي؟ لا كلاس delete book. فين كاين هذاك؟ وهذا خلينا نعطيو حنا ايدي كاع. شوف نعطيو واحد الايدي delete book، نريكيبيريو بالايدي، نديرو هنا كاع واحد القضية. غادي نجيو لنا نزيدو واحد الفاريابل نسميوها delete link، طبعا كتساوي هذا. عاد هنا غادي نجيو هاد اللينك هذا غادي نزيدولو event listener actualiser دابا. إلا كليكينا هنايا فكاينة error add event listener of null. نشوفو إلا بدلنا ودرنا ال ID. معرفتش علاش مريكيب صافي عاد عرفت علاش مريكيبيرهاش. واخا غادي نشوف نتيستاو delete book. عاد عرفت علاش مريكيبيرهاش، حيت هو كتعتبر string. فهمتي؟ راه سبق هضرنا عليها من قبل، هضرنا على كيفاش كتحول إلا بغيتي تحول واحد ليليمون ل HTML، هضرنا عليها. فداك الشي علاش ما كيريكيبيرهاش. غادي نوقف نشوف غير شي حل اخر ونعاود نرجع باش بلا ما نضيع الوقت. في الطريقه يعني سهله غير. انا شويه كنت شويه تخلطوا عليا العرارم، فانا طلعت هاد الليست هادي، طلعتها الفاريابل ديالها الفوق غير باش حيت غادي نعاودو نخدمو بها لتحت بلا ما نعاودو عاوتاني مره اخرى نريكيبيريوها. حيت هاديك الليست خدمنا بها هنايا، فين هنايا في الليست بانت تشايلد، وغادي نخدمو بها حتى هنا. فكنزيد الاد ايفنت ليستنر ليست، زدنا لها الكليك. فإن فوا كنكليكي عليها فعندي الايفنت، وبداك الايفنت كنريكوبيري تارجت اللي هو لو ليان اللي هو هذا، وكنريكوبيري الاتريبيو اللي هي الاي اس بي ان. فهنايا كندير الكونسول لوغ. فإلا كليكينا هنايا مثلا هنا في هذا، فغادي نجيو لهنا غادي نلقى الاي اس بي ان هو هذا كنريكوبيريه. فدابا شنو بقى لي غير نعطيه الفونكسيون ولا الميثود اللي هي ميثود لا سوبريسيون. فغادي نقول بوك بوان ديليت بوك، وغادي نعطيه الاي اس بي ان اللي هو هذا. فإلا جينا دابا وكليكينا هنايا موقع حتى شي تغيير. إلا كليكينا هنا موقع والو. إلا جينا شفنا واش نشوفو بعدا واش، فهو سوبريما واحد كيف كتشوف سوبريما، غير هو مازال هنايا. فإلا كليكينا هاد الجوج فهو حتى هو سوبريما، غير لافيشاج اللي كيبقى هنا. ولكن إلا درنا اكتواليزي فما غيعطينا والو. فغادي نعاودو نزيدو شي واحد اخر، غنديرو فاليدي. هاد زاد وليني لافيشاج، شتو متافيشاش عندي هنايا في لاجو. هادشي في لاجو، فخصني حتى فاش ناجوتي نعيط لهاد الفونكسيون هادي. فين هو لاجو اد بوك لوكال ستوريج وهكذا داكشي. وهنا خصني ندير ديسبلاي بوكس باش يتعاودو يتافيشاو عندي البوكس. فدابا هو مافيشي. نشوفو نعاودو ناجوتيو شي واحد اخر، نديرو هذا. درنا فاليدي. فاش تنتافيشاو ثلاثة، واش عندي ثلاثة؟ عندي جوج. علاش تافيشاو ثلاثة؟ حيت كيتعاودو يتزادو على هادوك. واخا خلي هاد الاشكال هذا، واخا نساليو بعدا مع الدالات وعاد نشوفو داك المشكل هذاك. علاش قلنا سوبريمينا وخصني اون فونس. سمحوا لنا على هاد الاتصال خارج عن ارادتنا. قلنا نعم سيدي
دابا خصنا نسوبريميو هاد لو لين هذا، فاين فوا نكليكي هنا فخص حتى هاد لو لين يتسوبريما. فغادي نقول ايفنت بوان تارجت، فخصني نقلب على لا كلاس بارون اللي هي هادي، اللي هي لا ماشي اللي هي خصني هاد الدالت بوك هذا خصني نسوبريمي، راني انا تلفت صافي قوة هاد العطيس، راني صافي تلفت لي راني عطست قبل ما نكمل. قلنا نعم سيدي دابا خصنا داك لو لين هذاك نسوبريميو. فبكل بساطة غادي نريكيبيرو غير لا كلاس ديالو. فقلنا شنو هو الكويري سيليكتور، كلاس اللي عطينا اللي هي شنو هي هاديك لا كلاس ديليت بوك. فدابا هاد شهر جوج كتبدا يدخل شوية ديال الربيع، فأنا عندي الحساسية، فاين فوا كيبدا يسخن الجو كنبداو نعاني عاوتاني المعاناة. ولكن نيش تسبريما هذا فعندي شي خطأ اخر هنايا دالت بوك، عندنا عاوتاني شي ايرور. فعين نوقف ونعاود نشرح. يقولو هادشي اون فوا فاسمحولنا على هاد الأخطاء الخارجة عن إرادتنا نتيجة لبعض المشاكل الصحية. فالمهم قلنا سيدي فاش كنكليكيو، فدابا انا درت واحد التغيير وانا غادي نشرح لك التغيير اللي درت. فزدت هنا واحد السبان، هاد السبان هادي هي اللي عطيتها داك الكلاس اللي هي تكست دينجر وفونت ويت بولد، وعطينا هاد الكروا هادي. فدابا فاش غنكليكي على السبان خصني نريكوبيري الايس بي ان. وباش نريكوبيري الايس بي ان فين كاين في البارون ديال السبان، حيت السبان البارونت ديالها راه سبق هضرنا على هادشي هو لو لين. دابا هنايا غادي نريكوبيريو غنقولو ايفنت تارجت بوان بارنت اليمنت، البارنت اللي هو لو لين كنريكوبيري منو الاتريبيو اللي هي الايس بي ان، كنصيفطها لبوك بوان دالت. وهنايا كنتيستي كنقول if event بوان target بوان parent element بوان class list بوان contains delete book، يعني الا كان البارون اللي هو هاد لو لين هذا فيه لا كلاس اللي هي delete book غادي نحيدو لا ليني كامله، يعني هذاك السطر كامل اللي كيكون هنا غادي نسوبريميوه. كنقول event بوان target بوان parent element، البارنت إليمنت هنا هو لو لين بوان بارنت إليمنت، عاوتاني البارنت إليمنت هنا هو دي عاوتاني بوان بارنت إليمنت، البارنت إليمنت هو ار. وعاد كنقول ريموف يعني كنحيد لا ليني كاملة. فغنجيو نعاودو نديرو واحد التيست واحد اخر، فنزيدو هذا. فغادي نشوفو هاد القضية ديال علاش مكيتافيشاوش فغنديرو اكتواليزي. فدابا كيف كتشوفوهم مزيودين هنا. الا بغينا نسوبريميو هذا فاين فوا كنسوبريميه فكيتحيد، فتحيد لهنا ما باينش مبقاش كيبان، وهنايا حتى هو تحيد. الا جينا عاوتاني حيدنا هذا فهنايا ها هو تحيد. بقى لنا داك الاشكال ديال فاش كناجوتيو فين هو داك اد، بلاصة ما نعاودو شنو هاد اد بوك هنا هي هاديك. غادي نديرو هنا غير ويندوز ولا ويندو ماشي ويندوز عن لوكيشن بوان ريلود، يعني غير غادي نديرو الريفريش ديال لاباج باش يبان عندنا داكشي اللي زاد جديد. فإلا جينا دابا درنا زدنا شي واحد خور درنا فاليدي فهو تافيشا عندنا هنايا. الا جينا عاوتاني درنا شي بوك واحد اخر درنا فاليدي فتافيشا. الا جينا عاوتاني زدنا شي واحد اخر زدنا هذا فهو تافيشاو بثلاثة. فهنا عندي ثلاثة وهنا عندي ثلاثة. الا سوبريمينا هذا فهو تسوبريما بقاو جوج، هنا جوج وهنا جوج. الا سوبريمينا هذا بقى واحد
وهنا بقى 1. فهذا هو البروجي ديالنا اللي نتمنى انه يعني المهم هنايا ماشي هو البوكس ولا واش هذا شنو زدنا ولا شنو ما زدناش. المهم هنا هو انك تكون فهمتي شنو هي ستاتيك ميثود، شنو هو يعني شنو هو يعني فاش كنكري لوبجي من لاكلاس شنو كنعني بها، فاش كرينا لوبجي من هنايا شنو هي الكونستركتور شنو كنعنيو به، كونستركتور شنو هما البروبرتيز شنو كنعنيو بهم، الكلاس. فهذا هو المهم انا عندي هنايا. المهم عندي انا ماشي هو لابليكاسيون، المهم عندي هو تفهم هادشي. فهذا ما كان في هذا الجزء اللي خصنا البروغراماسيون اورينتي اوبجي. غنشوفو في الجزء القادم فين غادي اللي غادي يكون مخصص لي دات الديتز. فما هضرناش على لي دات كيفاش نريكوبيري لا دات وكيفاش نافيشيها، فهاد الشيء غادي نشوفو ابتداء من الجزء القادم. وغادي نهضرو وغادي نشوفو ايضا كيفاش بروغراميو واحد الساعة، غادي نصوبو ساعة جافا سكريبت. فنشوفو في الجزء القادم.